بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو لبريليور دو بريمي دوغري، دوزيام دوغري، تروازيام دوغري. الحريق درجة أولى، درجة ثانية، درجة ثالثة. اليوم رايحين نعدلو الدرجة الثانية. الدرجة الثانية رايحين نعدلو على باسيون عنده حريق في القدم نتاعو. رايحين بريبارينا لو ماتريال. لو باسيون إلي ديفونا ثانا إلي ديفونو ها فوالا لي بي تاعو القدم نتاعو. ولو ماتريال إلي لا. لو ماتريال عندنا بوا دو بانس، أو بوا دو بانس، عندنا لي بانس تاعنا ستيريل، هاريكو، سيروم سالي، فوالا السيروم سالي، البيتادين، سيروم سالي فيه البيتادين دو لي افيك دو سيروم سالي البيتادين هنا، كيلكو كومبريس موي حطيناهم ضرب، كيلكو كومبريس ستيريل هنا. عندنا البيافين، عندنا بوند دو فيربو، عندنا بوند دو غاز، عندنا كيلكو كومبريس ستيريل، عندنا كيلكو مورسو دو سبارادرا، غون ستيريل، اي سيروم سالي هنا. فوالا سيروم سالي هنا. درك اول حاجه واش رايحين نعدلو لو باسيون إلي دوفون نو. فوالا هاو البي نتاعو. سون دوبلي بيان سور كيما تفهمنا المره الاولى، شاك سوان رايحين نغسلو ايدينا افيك دو لو و سافون ليكيد، ونعدلو لا ريفيكسيون افيك لو جيل هيدرو الكوليك، بلوس رانا لابسين لي غون تاعنا ورايحين اون فا كومونسي لو سوان. لو سوان رايحين اول حاجه نيتوايو لابلي، نيتوايو لابلي تاعنا بالسيروم سالي. هذا السيروم سالي، هذا السيروم سالي اون فا موي مليح هاديا، ورايحين نظفو لابلي تاعنا بالسيروم سالي. فوالا فوالا فوالا. Généralement, bien sûr, avec plusieurs compresses de la même méthode. رايحين نضفوا la partie du brûlure هذيا، ممكن فيها لا بوسيير، ممكن سا ديبون واش فيها. لهنا رانا نظفناها مليح. لا دوزيام دو شوز رايحين نحكمو، كاين دي كلوك دو هنا، هذوما الحمر هذوما كلوك دو كلوك دو كلوك دو كلوك دو كلوك دو. هذوما سادير كي شغل معمرين بالليكيد، سواء تلقيه الماء سخون ولا الويل كان تكب عليه زيت سخون لداخل، ولا تلقاه سيروزيتي على الانتيريور. دونك هذوما لي كلوك دو رايحين نحوهم جينيرالمون افيك دي سيزو. فوالا دي سيزو نحكمو ونقصو لي كلوك دو هذوما. خلاص لا ممبران هذيا سوبيريور هذيا تتقص، او نلقوها من فوقها كيما هكا. رايحين نقصوها، نخرجوا الليكيد اللي في وسطها ونحو الكوش تاعها. هذه كيف كيف، هذه كيف كيف، هذه كيف كيف، هذه كيف كيف. ستادير نحو لو ليكيد على الانتيريور بلوس لا ممبران هذيك اللي شعلت. بعد ما نحو هذم رايحين اوسي مره اخرى رايحين ننظفوها بالسيروم سالي مره اخرى. فوالا مره اخرى رايحين ننظفوها بالسيروم سالي. Sérum salé, c'est de l'eau associée avec le NaCl بالأملاح، يعني راهو ماء وملح. كما الدرس الماضي كما درنا شونجمون دو بونسمون ونيتواينا لابلي افيك دو سيروم سالي. كاين واحد في الكومونتير قال لي سيروم سالي ما نعدلوش، ولا علاش ما نعدلوش لي سيروم سالي؟ سيروم سالي ما فيش حتى كونتر انديكاسيون. السيروم سالي راهو باهي، راهو ماء وملح ينظف لينا، يديزافيكتي لابو، يديزافيكتي لنا لابو، سوا برولور سوا اوبيراسيون سوا نابورت كوا. نظفوا به حتى العينين السيروم سالي، نظفوا به لي زوري، راهو ماء وملح ما في حتى كونتر انديكاسيون. دونك بعد ما نحينا لي فليكتان هذوما لي كلوكدو رايحين مره اخرى نزيدو نظفوا بالسيروم سالي. فوالا ها هو، فوالا نظفوا لا بارتي هذه بالسيروم سالي، نزيدو نعقبو على لا بارتي برولي كامله. فوالا فوالا نظفوا لا بارتي هذه كامله. فوالا bien sûr avec plusieurs compresses ou plusieurs méthodes، مي انا نعطي لكم باش نربحوا الوقت.
بعد ما نحينا لي فليكتان هذوما لي فلوكدو المومبران هذه كامله نحيناهم، ونظفنا هذا الجرح نتاع الحريق هذا مليح، نظفناه مليح. دونك ندخلو في دوزيام ايتاب. دوزيام ايتاب سي كوا؟ دوزيام ايتاب رايحين نعدلو التولغرا، رايحين نعدلو التولغرا. فوالا التولغرا، رايحين نعدلو التولغرا. فوالا كيما هكا. تولغرا فوالا، أنا من هنا تولغرا. فوالا نزيدو هنا لابارتي هذه التولغرا سي لا ميم شوز. ومن بعد رايحين نهبطو لي دوا لتحت، لي دوا اوتوماتيكمون ثانا رايحين ندورو عليهم التولغرا بلا ميثود هذه. فوالا كل دوا نعدلو ليه وحده كيما هكا. فوالا شاك دوا نعدلوه وحدو. فوالا on va passer le troisième doigt. Troisième doigt, voilà. ainsi de suite. c'est-à-dire انا واش حاب نعدلك معنا، يعني كل دواء وحده، ماهمش لي دواء نتاع اصبع القدم لصقوهم مع بعضهم، لا كل دواء راهي نعدلو وحده باش كي يرتاح مليح، مش يلصق في بعضه. فوالا اكسيتيرا. فوالا هذوما جينيرالمون. فوالا صدير رايحين ندورو عليها بكلها بالتولغرا. التولغرا لهنا ناقصة، ولكن التولغرا راهو من هنا حتى لهنا. الاصابع كما راكم شفتوا كل اصبع عنده التولغرا نتاعو الطرف نتاعها وحده. من بعد رايحين نرجعو هنا للكومبريس هذه اللي عدلناها فيها البيتادين جوليي مخلطة بالسيروم صالي، ماهيش بيتادين سيك. رايحين نعصروها. فوالا نعصروها ورايحين نعدلوها على الأجراح كيما هكا تاع البريلور. رايحين نعقبوها على الأجراح نتاع البريلور بيان سور، سادير المرة الأولى درنا سيروم صالي، من بعد درنا تولغرا، ودرك رانا نعدو في البيتادين جوليي افيك دي سيروم صالي. فوالا هذا. والعملية هذه نولو نعدلوها للمريض هذا. كان عنده دو فوا بار جور نعدلوه له مرتين في النهار كيما هكا، وكان عنده 3 مرات نعدلوه 3 مرات، وكان عنده مرة يومي نعدلوه له مرة يومي، وكان عنده شاك جور بعد جور نعدلو نفس الطريقة كيما هكا. فوالا سي دي بيتادين. العملية هذه بها ملاحة. فوالا
voilà. لا بارتي التحتانية سي لا ميم شوز، يعني نعقبو عليها نفس الطريقة هذه. نفس الطريقة. راكي نخدمو بعقلنا والمريض أنا في راحة تامة. هذا سون اوبلي لا بارتي اونتر التحتانية راهو معدية هي كيما كان. درك بعد ما عدلنا عليه السيروم سالي الأولى، نيطوينا بالسيروم سالي وعدلنا الفليكتان، نحينا الفليكتان هذاكم لو كلوكدو، وعدلنا البيتادين افيك ميدولي افيك السيروم سالي هنا. رايحين درك نعدلولو البوندا اون بونداج، نعدلولو بونداج باش تحكملو البونسمون هادية، ويقدر يكمل هذا يكمل بها. Voilà, avec bande de Verpeau, voilà. Et puis là, c'est pour un pansement d'un brûlé de deuxième degré. De deuxième degré. Comme la partie هذه بيتادين نقدروا نزيدوا لها كومبريسة أخرى. فوالا كومبريسة أخرى. فوالا درك راكي نحكموا السبارادرات هذه، نحكموها بشوية سبارادرا. راكي نحكموها بكمية سبارادرا. فوالا فوالا. نزيدو نحكموهم من هنا ثانا بكمية تاع السبارادرا. هذه هي لو شونجمون دو بونسمون دان برولي. Le brûlé, ça dépend chimique ولا électrique تحتك ولا. فوالا نقدروا نحكمو ثاني بكعبة أخرى هنا. فوالا. pour que البونسمون هذه تبقى حاكمة، وما تتحلش ليه كذا، نقدروا نزيدو نحكمو لابارتي هذه. فوالا نقدروا نحكموا له لابارتي هذه، وكم نقدروا نحكموا له لابارتي التحتانيه تاع رجلو باسكو سيور راه كيتحرك. هذا هذه سي بونسمون. C'est un soin de brûlé de deuxième degré. On a nettoyé la plaie. نعاودو ليكم كيفاش نظفنا لا بلي. هذه أول حاجة عقبنا عليها السيروم سالي وهو الكلوريد دو صوديوم. كلوريد دو صوديوم 9/1000. نيطويناها، لقينا كي دي كلوكدو الفليكتير. انا كوبي قصيناهم بالسيزو، نحينا لهم لا ممبران هذيك وخرجنا الليكيد اللي في وسطهم، وعدلنا لها نيطواياج اخر بالسيروم سالي ولا كلوريد دو صوديوم وهو هذا. ومن بعد نيطواينا مليح بالسيروم سالي، ومن بعد عدلنا لها تولغرا، وبعد التولغرا عدلنا لها دي كومبريس. on a mouillé le compresse avec le bétadine والسيروم سالي كلوريد صوديوم. هنا موي رنخناهم ودورنا على لابلي الكومبريس avec du bétadine mouillé.
وبعدها عندنا البونداج عليها. علاش عندنا البونداج؟ بور بروتيجي لابلي. بيان سور السيد هذا اللي رانا درنا له البانسمون اوتوماتيكمون الي سو كوفرتور دان انتيبيوتيك، باسكو الطبيب جينيرالمون هذوما المحروقين هذوما اللي راهم يعطوهم كوفرتور دونتيبيوتيك، سوا يعطوهم امبيسيلين ولا اوكزاسيلين ولا سيفاسيدال ولا سيبرولون ولا كلافورون، سا ديبون لونتيبيوتيك اللي مدهولهم الميدسان، يعني راهو سو كوفرتور. بلوس البانسمون هذه لو بوت دو بانسمون سي لاسيبسي، سيتادير لو بوت دو البانسمون هذه نظافه. صافي لانفيرمي اللي باش يعدل البانسمون هذه لازم يعدل البانسمون على نظافه، الماتريال تاعو يكون ستيريل معقم ويعدل البانسمون على نظافه. نتمنى لك الشفاء ان شاء الله. لا تنسونا بالجيم واقتراحاتكم والكومنتير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.